السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سنعرفكم عن الوافد الجديد للمنتخب المغربي إبراهيم دياز، ولماذا فضل تمثيل المنتخب الإسباني وتراجع عن قراره بعد تراجع أدائه، ويريد تمثيل المنتخب المغربي في كأس العالم. إبراهيم دياز من مواليد 3 غشت 1999 من أب مغربي وأم إسبانيا. يلعب في مركز الوسط الهجومي مع ميلان حالا، معارا من نادي مدريد. فضل تمثيل منتخب لاروخا بلد مولده على تمثيل منتخب أجداده أسود الأطلس، بالرغم من عدة امتيازات وإغراءات منحت له آنذاك من منتخب الأسود لضمه لقائمة الفريق، لكن دياز فضل تمثيل منتخب لاروخا. تكون دياز بمدرسة نادي مالاغا الإسباني قبل أن يرحل إلى مانشستر سيتي في صيف 2015، وذلك مقابل 4 ملايين يورو. لكن تواجد مع النجوم في الفريق الإنجليزي جعلته يفقد الأمل في الاستمرار مع النادي، وجعله يلبي نداء بطل أوروبا نادي ريال مدريد الإسباني في سوق الانتقالات الشتوية. استغل النادي الملكي هذه الفهوة وتواجده ضمن تشكيلة المنتخب الإسباني للشبان، وتم شراء عقده ب 17 مليون يورو للاستفادة من هذا الاستمرار في المدى المتوسط. وتم توقيع عقد معه مدته 6 سنوات ونصف، حيث سينتهي في يونيو 2025 مع شرط جزائي ضخم بقيمة 750 مليون يورو، بهدف تحسين أمل الكرة الإسبانية من إغراءات الأندية الأوروبية الأخرى مستقبلا. وفي 4 سبتمبر 2020 أعلن ريال مدريد أن إبراهيم سيعار إلى نادي ميلان لموسمين. في ظل هذا الاهتمام الذي منح لإبراهيم دياز، منحت له الفرصة في أكثر من مناسبة أن يمثل المنتخب المغربي، وأتيحت له كل الإغراءات والإمكانيات لتمثيل الأسود، لكنه رفض وفضل تمثيل منتخب أمه عوض منتخب أبوه وأجداده. لكن الأمور لم تمشي على هذا النحو، وتجاهله المنتخب الإسباني بعد تراجع أدائه ومستواه. وفي ظل هذا التجاهل بدأ يراجع نفسه عن اختياره السابق، خصوصا بعد تأهل المنتخب المغربي إلى المونديال، وبدأ يبين اهتمامه للمنتخب. هذا ما جعل الجامعة تدخل على الخط وتبذل مجهودات جبارة من أجل تغيير جنسيته الرياضية، كما فعلوا مع الغازي الحدادي، بل أكثر من ذلك فاسمه ضمن اللائحة الموسعة في المونديال، وهذا ما قد يعطيه فرصة في تمثيل المنتخب المغربي في كأس العالم. وهذا ما رحب به اللاعب، وقال أنه يتمنى أن يعوض آمن حارس المصاب في المونديال إذ منحت له الفرصة. لكن نحن كمغاربة، قلتها مرارا وتكرارا، نحن لا نريد من يعبث بوطنيته. فهذا اللاعب المسترزق لا يحس بأي حس وطني ولا أي شيء من هذا القبيل، ونحن بصفتنا مشجعين مغاربة أحرار لا نريده في المنتخب ولا نريده أن يمثلنا في المونديال. وبهذا قد نكون انتهينا. دمتم في رعاية الله.